ليه بنخاف من كلام الناس؟ والأهم ازاي نبطل نخاف من كلام الناس ونقلل تأثيره علينا. قبل أي حاجة انت لازم تفهم ان محدش بيتولد بيخاف من كلام الناس. هل عمرك شفت طفل بيفرق معاه كلام حد عليه مثلا؟ كلام الناس بيخوف بس الكبار، لأن عندهم حاجة يتخاف عليها وهي صورتهم الذاتية اللي عايزين الناس تفضل شايفاهم بيها. طب ازاي بقى اتكونت الصورة الذاتية دي؟ وليه احنا عايشين ندافع عن الصورة الذاتية دي طول الوقت؟ عشان نعرف مصدر الخوف وازاي اتكون جوانا ونغيره، محتاجين نفهم ده بمثال بسيط واقعي ياخدنا معاه في رحلة لأيام الطفولة. على سبيل المثال، انت ولا انت كنت طفل مطيع، بس غالبا انت ما كنتش مطيع لانك مقتنع ان الطاعة دايما صح. انت مطيع لانك اتعلمت مع الوقت ان القبول والحب والتقدير مشروط بالطاعة والانجازات. يعني وانت صغير كل مرة بترضي اهلك او تعمل انجاز زي ابن خالتك، اهلك كانوا بيكافئوك بهدية او يمدحوك قدام الاقارب والغاية، فتحس بفخر كده، يعني فاهم؟ فده ما كانش غلط منهم بالمناسبة، لكن الغلط بيحصل منهم لما انت تغلط. زي انك تجيب درجات وحشة مثلا في المدرسة، او تقول لا على حاجة هم عايزينها. كان بيحصل العكس تماما، بيحصل زعل ولوم وتجاهل واحيانا شتيمه وضرب على مقارنات عشان يخلوك تحس بالذنب اتجاه فعلك فما تكرروش تاني. وهنا بقى الخطوره، لما المخ بيشوف فعل يساوي حب وعكس هذا الفعل يساوي سحب الحب والتقدير، بيبدا يرسم خريطه داخليه جوه العقل اللاواعي تفيد ان لو عملت المتوقع مني هبقى شخص محبوب ومطيع ومتميز والناس هتمدحني وتفتخر بيا. لكن لو خرجت عن الصوره واظهرت اختلافي وقلت لا، ممكن افشل، فبالتالي هبان شخص سيء. ومع الوقت بتكبر وانت فاكر ان ده اسمه اخلاق وانك لازم تكون شخص كويس شبه الصوره اللي اترسمت. بس الحقيقه المؤسفه ان صوره الشخص الكويس المثالي بتبقى اغلى حاجه عندك، لدرجه انك ممكن تخسر عشانها رايك، اختلافك، تجربتك، واحيانا نفسك اللي عمرك ما هتكتشفها الا لما تفشل وتوه وتغلط كتير كمان. فصورتك الذاتيه اللي بتخليك تخاف تقول لا فتيجي على نفسك، او تخاف تجرب شيء جديد فتفشل، فالصوره دي تتهز في عيون اللي حواليك، فحبهم يروح وتقديرهم ليك يقل ويختفي وتبقى منبوذ ومرفوض. والنبذ او الرفض هو احساس خطير جدا بالمناسبه، لانه عكس فطرتنا اللي بتدور طول الوقت على الامان في الانتماء مع المجموعه. وكلامنا ده يوصلنا لإجابة السؤال، احنا مش بنخاف من كلام الناس، احنا بنخاف من معناه اللي هيأثر على صورتنا الذاتية في عيون الناس اللي عشنا عمرنا كله نحافظ عليها. ومع الوقت النمط ده بيتطور ويتوسع، ما بقاش بس بقى ماما وبابا، لا بقى في صحاب وزمايل الشغل والمدير وشريك الحياة واي حد نظرته تهم. ده بالظبط اللي اسمه الخوف من كلام الناس. طب السؤال بقى الاهم، ازاي نبطل نخاف من كلام الناس ونقلل تأثيره علينا؟ خلينا نكون صراح، انا مش هقول لك تجاهل ولا خليك جامد ولا كلام تنمية بشرية. علميا الخوف ما بيتلغيش، لكن الخوف بيتفهم فبيقل تأثيره علينا. فأول خطوة إنك ما تحاربش الخوف أصلا، لأنك لما هتحاربه هيكبر. الصح إنك تسأل نفسك مع كل مرة بتحس فيها إنك خايف من كلامهم، هل كلامهم ده هيضرني وفي خطر حقيقي، ولا مجرد قلق ودفاع لا إرادي عن صورتي الذاتية؟ وعشان تبقى مدرك أهمية الخطوة البسيطة دي والسؤال ده، في اللحظة اللي بتسأل نفسك الأسئلة دي القشرة الجبهية في المخ بتدخل وتفصل ما بين الإحساس والقرار. وده اسمه في علم النفس إعادة التقييم المعرفي. يعني ما تمشيش ورا أول إحساس بتحسه، فكر قبل ما تطيع خوفك. وكل مرة بتخاف من كلام الناس اسأل نفسك بوضوح، هل الناس دي عايشة حياتي؟ هل هتدفع نتيجة قراراتي؟ هل هتشيل مسؤوليتي؟ لو الإجابة لا، يبقى كلامهم ده مجرد وجهة نظر. باختصار، الاختلاف والتميز متعب للعقل لأنه معرض للانتقادات معظم الوقت، فيخلق جواك شك، هل أنا صح؟ هل الناس صح؟ عشان كده المخ أحيانا بيتمسك بكلام الناس مش عن اقتناع، لكن عشان يتجنب المواجهة ويفضل في المنطقة الآمنة. فأنت لازم تبقى واعي بالضريبة اللي لازم تندفع، وتفهم إن أنت مش خايف من كلام الناس، أنت خايف تسيب صورتك الذاتية اللي ضمنت لك القبول عندهم، لا تواجه بقى الشك والرفض والنبذ. وفي النهاية ما تنساش تقول لي بعد الحلقة دي، أنت لسه بتخاف من كلام الناس ولا خلاص؟ وبس كده.